d'accord, donc je divise tout par 2. كلشي غادي نقسموه على جوج. غتعطيني y donc جوج y الا قسمتها على جوج غتبقى ليا y موان 2x الا قسمتها على جوج غتبقى ليا موان x موان 1 فوا x وواحد الا قسمتيه على جوج غادي يعطيك هي 1 دومي. داكوغ دابا عاد كنقول راني لقيت ليكواسيون ريدويت ديال لا دغوات. داكوغ دونك دابا فاش كنوصل لهاد ليطاب عطيت لي زيكواسيون ريدويت. دابا عاد كنقول فوالا راني لقيت لي زيكواسيون ريدويت ديال لي دو دغوات. هاد لي دو دغوات غادي نسميهم الاولى مثلا نسميها دلتا، الثانيه نسميوها مثلا دلتا بريم مثلا. دونك انا مثلا ان دلتا بريم. داكوغ وغادي نمشي نرسم لي دو دغوات. قلنا باش نرسمو لي دو دغوات شنو خصني ندير؟ خصني نعطي لو طابلو يعني لي طابلو دو فالور، نعطي جوج ديال لي طابلو دو فالور. الطابلو الاول سي غادي نعطيه ديال دي، حيت كاينين شي وحدين اللي في لا كوريكسيون عطاوني غير طابلو واحد، رسمو غير يعني رسمو غير دغوات وحده. داكوغ لا خصني نرسم لي دغوات بجوجهم. دونك غادي ندير لي طابلو دو فالور. ها هي الطابلو دو فالور الاولى، دونك ها هي x y دونك وغادي ناخد دو بوان، واحد لو بوان ا مع واحد لو بوان بي. داكوغ هذا شنو هو؟ هذا سي لو طابلو دو فالور ديال دلتا، هذا خاص غير بدلتا بوحدو، ناخد منو دو بوان. وغادي نعطي ان طابلو دو فالور اوسي ديال العدد ديال لا دغوات الثانيه اللي هو طابلو دو فالور ديال دلتا بريم. هاهي حتى هو كندير نفس لو طابلو دو فالور ديالي. داكوغ دونك غادي ندير واحد دو بوان مثلا نسميهم او اي اف وهنايا اكس اي ايكغيك. داكوغ دونك قلنا طابلو دو فالور خاصه بدلتا وطابلو دو فالور خاصه بدلتا بريم. داكوغ ونعطي لي بوان ديالي. دابا نعطي لي بوان، نلقى لي بوان اللي غادي اللي خصني نرسم. دونك غادي نمشي لدلتا، يعني خصني نمشي ليكواسيون ديال دلتا، ليكواسيون ا اللي عندنا لتحت اللي هي x موان 3. داكوغ x موان 3 نحاول نعطي الاكس، نعطي الاكس واحد العدد، نعطي مثلا الاكس نعطيه واحد. الى اكس عطيته في المعادله الاولى ديال دلتا الى عطيته واحد شحال غادي يخرج ليا في ايكغيك؟ دونك الى عطيت الاكس واحد غادي تعطيني واحد ناقص 3 اللي هي ناقص جوج. داكوغ عطي لي فالور اللي بغيتي نتا، عطي الاكس لا فالور اللي بغيتي و ايكغيك نتا غتمشي تحسبها بيان سور. دونك وحده كنعطيوها وحده كنحسبوها بليكواسيون. نعطي عاوتاني نعطي الاكس نعطيه 3، الى عطيت الاكس 3 غتعطيني 3 موان 3 في ليكواسيون ديالي. دونك في ليكواسيون ديال دلتا بيان سور دونك غتعطيني 3 موان 3 ايكال ا 0. دونك 3 موان 3 ايكال ا 0. دونك هاني لقيت جوج ديال لي بوين، هاني لقيت ا ولقيت بي. دونك لقيت لا دغوات الاولى غادي نمشي نرسم هذيك لا بروميير دغوات. اول حاجه غادي نديرها غادي نمشي نرسم لا بروميير دغوات. دونك هاد لا دغوات شنو فيها قلنا؟ دونك قلنا سي فيها طلع شويه بحال هكا. دونك عندي واحد مع واحد مع ناقص جوج. غادي نمشي نرسم ها واحد، ها النقطه واحد في اكس وفي ايكغيك عندي ناقص جوج. داكوغ دونك في ايكغيك ناقص جوج وكناخد لي دو بوين ديالي. البوين الاول ها هو البوين ا. داكوغ نمشي نرسم لو بوين بي. لو بوين بي شحال فيه اكس فيه 3، ها واحد في اكس ها جوج في اكس ها 3 في اكس وفي ايكغيك شحال عندي؟ في ايكغيك عندي 0. دونك غادي نقلب في المحور ديال او اكس غادي نقلب على 3 و ايكغيك راه تيساوي 0 سيتادير هاد لو بوين غادي يكون كينتمي ليا المحور الافاصيل. دونك هذا هو بي. داكوغ اي الوغ انا رسمت لو ا ورسمت لو بي. دونك نقدر نرسم لا بروميير دغوات اللي سميناها دي دلتا وكنرسموها بحال هكا. داكوغ دونك نرسم لا دغوات ونكتب فوق منها السميه ديالها باش ما ننساهاش. دونك لا دوزيام دي شوز دابا شنو غادي نمشي ندير؟ غادي نمشي نلقى لا دوزيام دغوات، نلقى الاو والاف باش نرسم دلتا بريم. دونك
هادشي منين غنجبدو بيان سور غادي نجبدو من ليكواسيون اللي عندنا هنايا ليكواسيون الثانيه ديال y ولا ديال دلتا بريم اللي هي y كتساوي موان x بلس 1 دومي. دونك غادي نعطي x واحد القيمه ونحسب y. مثلا x غادي نعطيه نعطي x نعطيه واحد باش نلقى لو او x غادي نعطيه واحد. دونك كتعطيني ناقص واحد زائد واحد على جوج. إلا حسبتوها غادي تلقاو هي ناقص واحد على جوج. داكوغ ناقص واحد زائد واحد على جوج هي ناقص واحد على جوج. غادي نعطي الإكس نعطيه عاوتاني نعطيه مثلا زيرو. إلا عطيت الإكس زيرو شحال غادي نلقى إكس شحال غادي نلقى إيكغيك. دونك زيرو بلس واحد على جوج غتعطيني إيكغيك هي واحد على جوج. ونمشي نرسم هاد لي دو بوان نمشي نرسمهم في الشكل عندي. داكوغ نحاول نمشي نرسم هاد لي دو بوان نرسمهم في الشكل. غادي نرسمو لو او اي لو اف. فوالا غادي نرسمو لو او. قلنا عندو لو او عندو واحد مع ناقص واحد. دونك ها واحد وناقص واحد على جوج سي جاتني هنايا. دونك لو بوان جاني هنا. ها لو بروميي بوان لو بوان او. داكوغ ونرسمو لو بوان اف. لو بوان اف شحال فيه زيرو ان دومي. دونك زيرو ان دومي. ها هي زيرو ها واحد على جوج جاية هنايا. باردون دونك زيرو في إكس و ان دومي. دونك هذا هو لو بوان اف. اي الوغ شنو غادي ندير؟ غادي نرسم لا دغوات ديالي لا دغوات دلتا بريم. دونك ها هي لا دغوات دلتا بريم. ها هي او وها هي اف. داكوغ وغادي نلقى شنو هي لا سوليسيون دابا ديال لو سيستيم ديالي. لا سوليسيون ديال لو سيستيم هو هاد لو بوين اللي كاين هنايا. خصني نمشي نقرا فقط نمشي نقرا الاحداثيات ديالو. داكوغ بيان سور انا هنايا حيت لا طابليت ماشي بريسيز داكشي راه ما مرسومش تري بريسي. داكوغ دونك هنايا ما مرسومش داكشي تري بريسي. سينون اشنو خصني الا يعني هادشي علاش كنقولوا خصني الرسم خصني نرسمو يكون دقيق. يعني الرسم خصو يكون دقيق في لا ميثود لا ريزوليسيون غرافيك. الرسم خصو يكون يعني ما امكن يكون اكثر دقه. داكوغ دونك فوالا لقينا لو بوين دانترسيكسيون. اكزاكتومون شحال غتلقاو في هذا لو بوين دانترسيكسيون؟ غتلقاو في اكس كتساوي 1.75 اللي رسم داكشي مضبوط. و y غادي يلقاها هي ناقص 1.25. داكوغ دونك غتلقاو هذه هي لا سوليسيون ديال لو سيستيم ديالنا. داكوغ دونك لا سوليسيون هو لو بوين اللي عنده x ولا دونك لو x ديالو سي 1.75 و لو y هي ناقص 1.25. داكوغ الشباب اسكو سي كلير؟ واش هادشي مفهوم اللي درنا لحد الان لا ميثود غرافيك واش مفهومه مزيان؟ دونك فوالا الشباب غادي نحاولوا دابا نديرو لا ريزوليسيون ديال واحد سميتو يعني ديال واحد ان بوتيت اكزرسيس. دونك هاد ليكزرسيس نورمالمون ولا لي بروبليم يعني اللي هما المسائل تيكون عندي واحد لو تكست وهذاك لو تكست خصني نرجعو سو فورم ديال ان سيستيم عاد نمشي ندير ليه لا سوليسيون ديالو. داكوغ لي سيستيم ولا في هاد الدرس ديال لي سيستيم باش نخدمو لي بروبليم ديالهم سي لا ميم شوز. غير هنايا غادي يكونوا عندي دو انكوني. ما غاديش يكون عندي انكوني واحد. غادي يكون عندي واحد غنسميه اكس ولو دوزيام غادي نسميه y. ابخي شنو غادي نبدا ندير؟ غادي نبدا نقلب على لي غولاسيون اللي كاينين ما بين هاد لي زانكوني. داكوغ دونك غادي نشوفوا هاد ليكزيرسيس نحاولوا نقراوه شويه ونفهموه شويه. دونك عطاني اون بياس اون الياج يعني واحد البياسه صوبناها بواحد لالياج. لالياج هو خليط ديال المعادن. دونك اون بياس اون الياج دو كويفر اي دو زنك. يعني هاد الالياج مناش مكون من الزنك ومن الكويفر من النحاس. داكوغ دونك هاد لا بياس شحال عندها ديال دونك شحال هو الوزن ديالها؟ الوزن ديالها هو 462 غرام. داكوغ il y a calculer la masse خصنا نحسبوا لا ماس ديال لو كويفر.
et la masse ديال zinc contenue dans l'alliage, sachant qu'il y a 10 fois plus de cuivre que de zinc. D'accord? Donc on dit هاد l'équation ديال ولا هاد le système ديال هاد le problème هذا اللي كنقلبوا فيه على اش كنقلبوا على لا ماس ديال الكويفر ولا ماس ديال الزنك. داكور؟ ساشون كو عندنا واحد لا بياس ديال لالياج، يعني الكويفر مصنوعه من الكويفر ومن الزنك، لا ماس ديالها هي 462 غرام. وعطاني واحد العلاقه اخرى ان وسط من هاد لا بياس هادي، يعني في هاد لا بياس دالياج كاين يعني la masse ديال الزنك contenue dans l'alliage sachant qu'il y a 10 fois plus de cuivre، يعني الكويفر كبير على la masse ديال الكويفر كبير على la masse ديال الزنك 10 ديال المرات. لا بروميير دي شوز هو غادي نشوف بعدا لي زانكونو ديالي. داكور؟ دونك نشوفوا لي زانكونو اللي عندنا شنو هما. دونك اول حاجه نحددوا لي زانكونو، شنو هما الحوايج اللي مجهولين عندي هنايا. دونك لي زانكونو اللي كاينين عندي هنايا، دونك كاين عندي ام زد سيتادير لا ماس ديال الزنك ما كنعرفهاش ياك، وهي اللي طلب مني نحددها. وعندي لا ماس ديال لو كويفر، دونك عندنا لا ماس دو كويفر. دونك هذه هي ليطاب الاولى، كنحددوا لي زانكونو ديالي. داكوغ؟ نحدد لي زانكونو ديالي شنو هما. لا دوزيام دي شوز، احنا حددنا لي زانكونو، نحدد يعني حيت عندنا لي سيستيم، عندنا دو زانكونو، قلنا الا كانوا عندي دائما هذه كنقولها لكم، الا كانوا عندي دو زانكونو شحال تيخصني دو زيكواسيون باش نلقى هاد لي زانكونو، سيتادير تيخصني ان سيستيم. دونك هاد لي زانكونو خصني نلقى جوج ديال لي ريلاسيون ما بيناتهم. داكوغ؟ دونك جوج ديال لي ريلاسيون ما بيناتهم. لا ريلاسيون الاولى شنو هي؟ سي كو عندي la masse ديال الزنك بلس la masse ديال الكويفر في هاد البياس ديال لالياج، لي لا سوم ديال لي ماس ديالهم شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا 462 غرام. داكوغ؟ انا سميتها ام زد، ممكن نسميوها اوتر شوز، يعني ممكن نسميوها باش غير باش تبان لكم، يعني باش نقربوها من لي سيستيم. غادي نمسح هاد ام زد مع ام سي، غادي نعطيهم تسميات اخرين. دونك غادي نسمي هادي، غادي نسميها لا ماس ديال الزنك، غادي نسميها هو لانكونو اكس. داكوغ؟ وغادي نسمي لا ماس ديال الكويفر غادي نسميها يكراك. داكوغ؟ دونك لا ماس ديال الزنك بلس لا ماس ديال الكويفر شحال كتعطينا؟ 462. شنو هي لا غولاسيون الثانيه اللي كاينه عندي ما بين الكويفر وما بين الزنك في هاد لالياج؟ وسط من هاد لالياج عطاني قال لي calculer la masse de cuivre et la masse de zinc contenue dans l'alliage sachant que يعني علما ان il y a des fois plus de cuivre que de zinc، يعني لا ماس ديال الكويفر كثيره على لا ماس ديال الزنك 10 ديال المرات. دونك شنو هي لا ماس ديال الكويفر؟ دونك لا ماس ديال الكويفر هي y. دونك لا ماس ديال الزنك اللي عندي، لا ماس ديال الكويفر اللي عندي باردون، هي 10 ديال المرات لا ماس ديال الزنك. داكوغ؟ دونك انا لقيت شنو؟ لقيت هنايا دو غولاسيون ما بين لي دو زانكوني، وهاد لي دو غولاسيون مرتبطين بيان سور، بيناتهم علاقه. دونك عندي هنايا ان سيستيم. دونك انا رجعت لان سيستيم. داكوغ؟ سيتادير هنا غتعطيني ان اكس بلس y تتساوي 462 و y موان 10 اكس كتساوي 0. باش نردوها باش تبان لكم على شكل سيستيم. دونك لحد الان الا لقيت لو سيستيم، دابا نقدر نلقى لا سوليسيون. دابا استعمل لا ميثود اللي بغيتي، استعمل لا ميثود غرافيك ولا باغ سبستيتيوشن ولا اليميناسيون باغ كومبينيزون اللي بغيتي، نتا حر استعملها. داكوغ؟
دونك هذه هي لا ميثود باش كنخدموا لي سيستيم، سيتادير سي بحال لي زيكواسيون، غير هنا كيكونوا عندي دو انكونو. دونك كنحدد لي دو انكونو ديالي، ابخي ما كنحدد لي دو انكونو كنحدد دو ريلاسيون. ضروري غادي يكون عندي في لو تكست دو ريلاسيون ما بين هاد لي دو انكونو. فاش كنحدد هاد لي ريلاسيون ديالي بيان سور كنلقى ان سيستيم كو جو دوا ريزودر. ولا ميثود دو ريزوليسيون راه قريناهم، راه قرينا 3 ميثود. اختار انت اللي جاتك مسلكه اختارها، سوا بالسبستيتيسيون سوا بالكومبينيزون سوا بلا ميثود غرافيك، ما كاين حتى شي مشكل. داكوغ. عندنا جوج ديال لي زيكو. واش ملي كنبغيو نديرو لا ريزولوسيون ديال شي سيستيم، سي واش كنعتمدو نفس لي زيتاب، غير بلاصه ديك ميز اون ايكواسيون كنبدلوها ميز لو سيستيم، مع ريزودر لي زيكواسيون ريزودر لي سيستيم، وكيكونوا عندنا جوج ديال لي زيكواسيون. صافي داكشي اللي قلنا في لي زيكواسيون، يعني في لي زيكواسيون بروميير دوغري ان سول انكونو كنحددو لانكونو، يعني كيكون عندي انكونو واحد وكندير لا ميزون ايكواسيون وكنخدم، كنمشي نلقى لا سوليسيون ديال ليكواسيون بلا ميثود اللي قريناها. هنايا في لو سيستيم ما تيكونش عندي، يعني بحال كندير الخدمه جوج مرات، كيوليو عندي دو انكونو، ما تيبقاش عندي غير انكونو واحد، كيوليو عندي دو انكونو. دونك بيسك عندي دو انكونو غادي ندير لا ميزون اون ايكواسيون ديال كل انكونو يعني بدلاله الاخر. دونك غادي نلقى دو زيكواسيون، يعني ضروري خصني جوج ديال لي ريلاسيون بيناتهم. دونك كندير ليكواسيون الاولى كندير ليكواسيون الثانيه، وهذوك لي زيكواسيون بيان سور راه كتكون بيناتهم علاقه، كتكون بيناتهم واحد العلاقه. هاد العلاقه اللي كتربطهم هي اللي كنديروا هاد اللامه هذه اللي كنديروا في السيستيم، اللي تنسميوها لاكولاد. دونك هاد لاكولاد هذه اللي دورت عليها كتسمى اللامه. شنو كتعني ليا هذه؟ كتعني ليا ان هادوك لي دو زيكواسيون اللي حطينا راهم مرتبطين، يعني ماشي كل وحده عندها، يعني كل وحده نقدر ندير لها لا سوليسيون بوحدها، لا، سي هادوك لي زيكواسيون راهم مرتبطين بجوج. يعني خصنا نقلبوا على داكشي علاش كنقولوا لو بوين دانترسيكسيون هو لا سوليسيون ديال لو سيستيم. خصني نقلب على فين مشتركين النقطه، فين مشتركين النقطه اللي كاينه في هاد ليكواسيون وكاينه في هاد ليكواسيون، اولا النقطه اللي كتنتمي لهاد لا دغوات او ميم طون كتنتمي لهاد لا دغوات.